طلبنا شيء بعد؟ حبيبي حبيبي، لا تصورنا على قلبك، ترى مطلوبين، لا تصور. معليش شلون تشتغل عمو مجرد؟ معليش. هذا الاول سكينة تخبط. من رقايق، احلى من السكين ما تطلع رقايق، رقايق البوتيت، زلاطيات، كسرة، ملفوفة المقلوبة البيتنجانية، أمانة في شغلة بينتبه عليها، تريد رك دوار هي رك دوار ملم، حلوة لو ما حلوة لما تختم واحد يشبه الثاني، تريد ميلان هذا الميلان ملفوفة المقلوبة البيتنجانية، سامع بالملفوفة الأكلة المصلاوية، هيك ولفوها ويحشوها ويضربوها لاسيك مال فلوس، لو ما بالأميري لين ما فتحت. شمس البوتيت ليس هذا الشيء طلع ليس، هذا المكاي مالته الإيطالية بملايين طلع بهذا، حلوة لو ما حلوة الرقايق مال ليس، مع في واحد محترق قصة واحدة حسابات هندسية ومسطح واحد، عكس السكين بكيفه، ثاني المقطع المتموجه بيه سكينة جوا تخبط، تريد ناعم يتجسد، تريد خشن ما يتجسد تقطع كبار، تريد ناعم هذا ناعم، وحلو لهم عن نقش الناعم، تريد خشن هذا الخشن، حتى مقلي يخبل بالتقلاع، هاي يسموه ال fries، امانه تنقلي وعلينا، حلوة لو مو حلوة ال fries مو احلى من السكين؟ ثاني الاصابع هاي اصابع، عندك خشن هذا الخشن، عندك ناعم هذا ناعم، هذا مال السلاطه وهذا مال الدجاجيك، ابو جواد انت من جماعة السلاطه ولا الدجاجيك؟ تبين بين تبع على الخشن هذا الخشن، هذا مال الشيبس الجديد المزمز، اصابع سلاطيات، كثرة، شطارة، نداره، اللي عنده مرة مطفيه، غمه، عورة، عجوزه تكذب، تضحك ما عندكم واحدة مطفيه معقولة؟ اغلى المطفيات، الناعم بعد الناعم، هذا مال الكبه، تحاشي المربيات، امانه يخبط، مربى جزر حلاوة جزر بس مجرد شكر وهين، او مال البرياني، هذا الجزر يصير اطعم من الشعري حتى ويتم من الابيض، لان هذا بيه حلاوة، الشعرية حنطة هذا لا حلاوة. مال الدجاجيك، وين جماعة الدجاجيك؟ بالناعم وبالخشن، وحلوه ولا مو حلوة الاصابع الناعم، شلون اصابع حلوة ناعمة؟ ما نقدر مو طبيعي، طول بعرض انت تتحكم بالشكل الهندسي، سابع بعد سابع، احلى شيء سابع. هذا الشيبس اللبناني يسموه ال fries، امانه مو طبيعي هذا، العفو ال crispy، هذا بيه ضربتين بس هذا صعب، هذا يجي عدل ما يطلع، ايش قد ياخذوا ما يعرفونه، هذا لا تفر ايدك يمين يسار، انتبه عليه، يمين يسار، يمين يسار تطلع نقشه تخبط، حلوة لو ما حلوة، شلون design حلو؟ خوف بالتقلا مو طبيعي امانه مقلي، خاف عندكم واحد ويا بصفار ما ياكل هسه قبل الطاولة، في مبراشه مال الشوربة مال الطفل مساعد ويا الحليب، او شاي بالسونه واقعه ولا بلك بحلقة، او جماعة البعشيقه من توقع السونه ويجي جداتكم يدور الناعم، بي مكشار نسينا هاي ثلاث شغلات تبع على بي ثلاث شغلات، بي مكشاره، بي تنظيف السمك صبور بني كاريبي، بي اشكال هندسية طماطم تفاح ليمون كيو حلوة ولا مو حلوة النقشه okay؟ بي دولمه، بي شيخ محشي، بي مال الفلفل، والسلسي شغل دينا يختلف عن الصيني تجارنا ودوه جابوا بوري حديد شلون هذا حديد؟ طلع بس يوقع طلع يتاكسد هذا البيت ومطوي مع منا مالتنا بالورشه عندنا حلوة لو مو حلوة ايش قد ما تكسر وانتبه على مال الدولمه لان هاي الوحدة تسوى خمسة لان الدولمه كل ما تكون ناعمة تكون حلوة مو عندكم محفره قديمة ساعة هذا الاختراع الجديد بس تقعدها فرفر شلون البرينه بسحاب يقطع بسحاب دقائق شو يطلع حلوة لو مو حلوة لقم لو مو لقم هذا الناعم الخشري اللي هو الشيخ محشي او شنو قطرة كبير طماطم فلفل خيار الشيخ محشي امانه شطارة مو طبيعية والما ياخذ تبقى المرة مطفيه للوح okay شوفك سالفة الخير اجيك.